صاروخ أرض جو اتضرب على بيتنا، دي نوع جديد من الستات. الصراحة حافز قوي قوي عشان ألعب وأكسب. خرب بيتك يا شيماء على إيد الولية دي. هتسيبي جوزك يتجوزها عشان تكسبه؟ تولع اللعبة على المكسب. بص موزه يبعد عن الولية دي. بس أنا لسه قايل إني مش هلعب، وشيماء أكيد فقساني. فقسى اللي خلفوك يا أبو عين زي غفلاتي. أنا عارفك كويس، هتحور دلوقتي عشان ترجع تلعب. أنا عارف إنك عارفة إني هحور دلوقتي عشان أرجع ألعب. وأنا عارفة إنك عارف إني عارفة إنك هتحور دلوقتي عشان ترجع تلعب. وأنا عارف إنك عارفة إني عارف. بس يا بابا كفاية، هتصدعونا إيه العبط ده؟ آسف سرحت، أنا هشوف أنت هتعمل إيه وهعمل زيه. بتفكر فيا يا مظلم تعبيط يا حبيبي؟ أنا مش هتجوز على إيسو مهما حصل. الدور ده انسحاب، واللي يحصل يحصل. انت في حبايه طالعه لك تحت عينك؟ دي قرصه ناموسه يا عم. مع اني رشه البيت كله امبارح. احنا خسرنا التحدي ده، مش هنلعب. برافو عليك يا شيماء، اول مره تقولي حاجه صح. انا رايي نفكر الاول بصراحه. انا رايي زيها. انت تسكت خالص، مش عايز اسمع رايك. على فكره هي اللي قالت، انا مجرد دوست لايك. ما تدوس. قيسوا يا حبيبه قلب اختك، خدي حبه بتاعك وروحي على شقتك عشان عايزه مصر في موضوع. يلا يا حبه. يلا يا قلبه. ليه يا مازو يا حبيبي ترجعني شيماء بتاعت زمان؟ ده انا كنت نسيتها وماشيه بعلاج وملصمه نفسي وبقت كويسه، ولا انت شايف ايه؟ انا شايف شريط حياتي كله بيعدي قدام عيني يا شيماء. فكيني فكيني، واللي انت عايزاه هو اللي هيتعمل. لا مش هفكك. هو ايه اللي بيحصل يا ماما؟ تعالى تعالى شوف ابوك يا حبيبي، عايز يجيب لك مرات اب. ماشي، بس ما تخليهاش تنام في اوضتي. يعني اربط امك جنبه دلوقتي او بدالي؟ تعالى كريم والنبي تربط بدالي. كريم خش جوه. شيماء شيماء، انت يعني لسه ما فهمتيش دماغ جوزك؟ انا نسرين دي مستحيل ابص لها. والله اشمعنى بقى؟ لاني مش هعرف ابص لحد بعديها، دي قمر. فكيني. شيماء شيماء شيماء، فهميني يا شيماء، انا هلعب بس مش عايز لا اكسب ولا اتجوزها. انا بس عايز امنع وسيم ان هو يتجوزها عشان ما نخسرش النقط. والله ماشي يا مصر، هحاول اصدقك. ولو راجل اطلع بتكذب عليا. بص يا اسراء، ما تحاوليش عشان فاهمك كويس قوي. انت طبعا دلوقتي مش قادره ترجعي في كلامك وتقولي لي ما تتجوزهاش بعد ما تقولي لي اتجوزها، صح؟ قيسو يا حبيبتي، انت لازم تعرفي ان انا قلبي ده زي اوضه في اوتيل ومقفوله من جوه، ما يتفتحش غير بالماستر كي، والماستر كي معاك انتي بس. والماستر كي هيفضل معايا انا بس، ومش هفتحه غير مره. يا وسيم ده جواز على ورق وهتطلق على طول، يعني مش هتلحق حتى تمسك ايديها ولا هي هتلمس شعرايه منك. وايه اللي انتي بتقوليه ده؟ مقرف قوي، مش عارفه اتخيله اصلا. انا مستحيل اعمل كده. بقول لك ايه، انتي وشيماء فهمتونا ان دي لعبه هبله ودي ست هبله بتلعب بينا وان الجواز هبله، بس اللي انا واخد بالي منه بقى ان ده حد بيحاول يدمر حياتنا من تاني. انا اسف يا اسراء، انا مش هعمل كده، انا مش مجنون. يا عقلي يا ايسو، يا عقلي بقى يا عقلي، انت لو سمحت واتجوز عليا.